تالة 31/12/2014 5:04. تساقط كثيف للثلوج. لهنا هذا الطريق الرئيسي، الكراهب واحلة ما تنجمش تخرج، في غياب كثيف كثيف جدا، ركز على كثيف جدا للحماية المدنية وللجيش. لهنا الكراهب ما نجمتش تخرج، يعني هذا نجم يهدد المواطنين. تطوعت شخصيا اني باش نخرج معهم الكراهب، mais ما عنديش القوة الكافية. لهنا المواطنين باقيين يخرجوا في الكراهب، يعني صعوبة كبيرة. شوفوا تالا، ما نحبش نقول تالا تستغيث، خاطر كانت جت ثم كلمة أخرى أكثر من هكا راني قلت. ونخلي الصورة تعبر وحدها. ما عنديش والله، ما عندي. وين بالله، وين هو التجهيز؟ يعني وين هو مدير التجهيز؟ شبيه ما خرجش، شبيه ما شافش يعني ال matériel اللي عنده؟ وين هو الجيش؟ normalement في des cas كيف هكا تلقاه. هذا الطريق الوحيد اللي يؤدي لتالا، نجم نقولك طريق ساي تسكر، ما عادش عندنا حتى طريق يؤدي لتالا. شوفوا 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 معناتها سمك الثلج قداش. الحق ما عادش عندي ما نقول. ما تفكرونا كان في الانتخابات والكراسي هاو.